أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. لا تدركه الأبصار وهو يدركه الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر. بسم الله الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن
अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, ये थे मेरे भतीजे मोहम्मद बिलाल जो कि आपके सामने तिलावत कुरान पाक फरमा रहे थे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। रब ना खा। अल्लाह हाफिज़।